n'ont pas le choix, Kharjo. Je pense. Mais c'est pas un choix voulu. Je pense qu'il y a de la pression. Ils vont le, bien sûr, il y a Hollande qui vient, il y a plein, ils vont le sortir. Je pense. فوق كوليبرتي نتاعنا نجمو نشوفو في البلاد هذه مازلنا نجمو نتكلموا ولا خويا تنويلو تقلكش باش نعملوا لهم باش نعملوا خويا المسرحيه الصامت بوليسيه كليب باش نردوها مسرحيه الصامت كي وبعبوس وبوليسيه كليب خاطر نشوفو مش باش يعملوا باهي بلاد مواطن بلاش قدر بلاد عملنا ثوره بالسهر ولا كان نجم نزغرط ونزغرط Grâce à ça, et grâce à ça, on a pu avoir Hokum Kimalium, Omazin Apotrabi Mutwaslin, Orana Mane Abrahak, on le fait avec un cœur très très ouvert. الحمد لله ربي مكتر بحكم تستنى في هي معناتها كيما الشوط الثاني والمعناتها توصيه المدرب وخدمنا على رواحنا تعبنا معناها جرينا ترينينا الحمد لله ربي ان شاء الله كيما اليوم تلمينا واتحدنا كيما الجمعتين اللي فاتوا الناس الكل مجنده ان شاء الله كيف كيف في القضايا الاخرى راهي حريه التعبير لا تتجزا مش هذه قضيه نسندها وهذه قضيه ما نسندهاش حريه التعبير لا حدود لها